نرحب بكم متابعينا الكرام عبر قناتنا الحدث. اليوم نقدم لكم أهم وآخر أخبار الجزائر، أهم أخبار الجالية الجزائرية وأهم الأخبار العاجلة. نرحب بكم متابعينا عبر قناتنا الحدث. اليوم ما زلنا نقدم لكم جديد أخبار الجالية وأخبار الرحلات الجوية. إذن يمكن لكل الجزائريين والجالية الجزائرية المتواجدة في الخارج السفر مع الشركة الألمانية لوفانتز ذهابا وإيابا عبر بقاع العالم. تجدون أيضا مبلغ الحجز وأيضا مبلغ السفر في الموقع الخاص بالشركة. نذكر متابعينا حسب آخر الأخبار المتداولة عدد الرحلات سيرفع تدريجيا بتحسن الوضع، فنحن فليعلم الجميع في فتح جزء فقط هذه الأيام سنوافيكم بالجديد وإن شاء الله بشائر الخير. وأيضا متابعينا حسب الأخبار سيكون هناك فتح آخر لبعض الدول العالم إن شاء الله للجزائر. أيضا ستتوالى الدول التي سيفتح معها الخطوط متابعينا وشركات أخرى جديدة تخص إن شاء الله الرحلات الجوية. سنوافيكم بتفاصيلها عبر قناتنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.